إن الله لا يصلح عمل المفسدين. اتحاد عار جاب مدرب عجلاتي ما يعرفش لعبته، بيعمل توازنات ما بين الأندية وبعضها، فكانت هي دي النتيجة. أداء مخيب لآمال كل المصريين، نتائج كارثية وأداء هزيل بينتج عنه خروج منتخب مصر من دور ال16 قدام منتخب الكونغو. هنتكلم عن كوارث فيتوريا مع منتخب مصر في بطولة كأس الأمم الأفريقية في كوت ديفوار في حلقة جديدة من الكان في أبيجان مع الباش لعيب دلوقتي. بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيك عزيزي المشاهد. وقبل ما نبدأ حلقتنا لازم كلنا نصلي على خير الأنام سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وما ننساش إخواتنا في غزة من دعائنا، ربنا ينصرهم بإذن الله نصر عزيز مقتدر. ولو عجبتك الحلقة تدعمنا بشير ولايك للفيديو وكمان سبسكرايب للقناة، ويلا بينا. اتحاد الكورة الجميل بتاعنا راح جايب مدرب ما دربش قبل كده في أفريقيا، ما دربش قبل كده منتخبات، وتولى المهمة الهمام حازم إمام، وراح جايب المدرب روي فيتوريا وقال له امسك منتخب مصر من سنة ونص تقريبا، وقال ان ده الحلم وده المشروع اللي بيبني عليه اتحاد الكورة المنتخب، بيجهز فريق لمونديال العالم وكاس العالم 2026. الراجل جه وابتدى يتصور في ماتشات الاهلي وماتشات الزمالك وماتشات بيراميدز، ويروح يحضر ماتشات في الدوري ما بين البنك الاهلي وسيراميكا كليوباترا وما بين فيوتشر والداخليه، وبان ان الراجل ان هو مهتم جدا بكل لعيبه الدوري، وابتدى يعمل اجتماعات مع المديرين الفنيين للانديه، مره في الاهلي، مرتين في الزمالك، 3 مرات في بيراميدز، وكل الدنيا حست ان الراجل ده جاي يشتغل. ونفاجئ مع اول قايمه اختارها ان هو بيعمل شويه توازنات، هيجيب 5 لعيبه من الاهلي يبقى قصادهم 5 لعيبه من الزمالك، يبقى قصادهم 5 لعيبه من بيراميدز، ويشكل شويه تشكيله كده من الفرق الثانيه، 2 لعيبه من البنك الاهلي على لعيب من الاسماعيلي على 2 لعيبه من فيوتشر. لكن يبص مين الاكفأ ما لقيناش، قلنا ماشي الراجل هيكمل كده، ده ماتشات ضعيفه، دي ماتشات وديه، ده حتى المجموعات بتاعه افريقيا ضعيفه، ده حتى مجموعه كاس العالم او تصفيات كاس العالم 2026 مجموعه ضعيفه، فالاختيارات دي مش هندق عليها قوي. الاهم هو الظهور الاقوى في افريقيا 2023 اللي هتقام في كوت ديفوار. يوم مفاجئنا العجلاتي فيتوريا بقايمه كل الناس اختلفت عليها، النقاد اللي بيساندوا المنتخب وبيساندوا اتحاد الكوره قبل اللي بينتقدوا المنتخب واتحاد الكوره. ازاي ما تاخدش احسن مدافع في الدوري المصري ياسر ابراهيم؟ ازاي ما تاخدش اهم وينج شمال في الدوري المصري حسين الشحات؟ لا، وخلي بالك انت ما خدتش ياسر ابراهيم غير لما اتصاب اسامه جلال، يعني انت خدته بالصدفه ما كانش موجود معاك. لا، وكمان ما خدتش لعيبه اقوياء في مركز 6 في الدوري المصري غير مروان عطيه وما كنتش بتلعبه. خدت 6 لعيبه في نص الملعب كلهم نفس البروفايل ما عدا امام عاشور. امام عاشور لما غاب النهارده قدام الكونغو ما كانش منتخبنا ليه شكل هجومي تماما. ما خدتش لعيب مثلا زي محمد ابراهيم او محمد مجدي قفشه اللي بيقوموا بالادوار دي، ممكن طبعا اقل بكتير من امام عاشور لكن يبقوا بدله في نفس المركز. لما يغيب عندك امام تقدر تلعب واحد من الاثنين يقوم بالدور ده. لكن انت عجلاتي ما بتفكرش غير في التوازنات، هاخد لعيب من الاهلي يبقى قصاده لعيب من الزمالك يبقى قصاده لعيب من بيراميدز. حتى لما اتصاب احمد نبيل كوكا وخدت مكانه مهند لاشين ما لعبتش مهند لاشين، وفضلت مصر ان انت تلعب الماتشين الاولانيين في البطوله محمد النني في مركز 6 وعمل كوارث، عمل كوارث. طب انت مش هتلعب مروان عطيه كنت لعبت مثلا مهند لاشين. لكن انت ما بتفكرش غير في التوازنات، هتلعب لعيبه من الاهلي يبقى قصادها لعيبه من الزمالك، قصادها لعيبه من بيراميدز، قصادها لعيبه من المحترفين. ما ينفعش محمد صلاح يلعب في الملعب وحجازي والنني ما بيلعبوش، ما يعرفش الراجل يقف في الملعب. فكان الطبيعي ان الشكل يبقى كده، وما طلعتش النني بره حساباتك غير لما محمد صلاح اتصاب وسافر ليفربول عشان يتعالج. تخيل انت يبقى عندك مروان عطيه اهم واحد بيلعب في مركز 6 في الدوري، لاعب قدر ان هو يوقف
خط نص فريق الاتحاد السعودي اللي كان بيتميز بالقوة الشديدة جدا، وكان جمهور الاتحاد بيتكلم ان الاهلي هيشيل 6-7. مروان عطية ده فصل ميه ونور عن كانتي ولاعيبه مهمه جدا في نص ملعب الاتحاد السعودي، ونفاجئ ان هو بيحط النني في مركز 6 اللي ما بيلعبش تقريبا من اول السنه. تاخد باك شمال معاك فتوح اللي بقاله شهرين ما لمسش الكوره بعد ايقافه من نادي الزمالك، وما تاخدش محمد شكري اهم لاعب بيلعب باك شمال في الدوري المصري، بيسجل اهداف وبيصنع اهداف. ازاي؟ لا، واخد كمان الكارثه اللي اسمه محمد حمدي، اللي لو البطوله فيها 50 باك شمال ورتبوهم من 1 ل50 هو هيبقى رقم 51. الاختيارات الظالمه دي عشان خاطر التوازنات كان لازم يبقى نتيجتها في الملعب الاداء الكارثي ده. يعني مثلا انت واخد 3 رؤوس حرب، مصطفى محمد وكهربا واحمد حسن كوكا. ليه الثلاثه؟ ليه 3 وانت بتلعب 4-3-3؟ يعني بتلعب بمهاجم واحد. ليه اخد 3 رؤوس حربة؟ ما كان كفايه 2، واحد اساسي وواحد بديل، سواء كان كهربا او حتى احمد كوكا، واحد من الاثنين يبقى بديل لمصطفى محمد اللي لا غنى عنه، لانه بصراحه مصطفى محمد من اهم المهاجمين اللي شغلوا مركز راس الحربة في منتخب مصر في اخر 10 سنين. مصطفى محمد راجل جدا في الملعب وعمل كل اللي يقدر يعمله، وكمان دخل التاريخ من اوسع ابوابه النهارده قدام الكونغو بتسجيله 4 اهداف في 4 مباريات متتاليه. مفيش لعيب في منتخب مصر قدر يحققها من بعد حسام حسن. ولكن انت تتخيل بقى عزيزي المشاهد عزيزي المستمع ان الاخ ريف فيتوريا لعب 4 ماتشات في البطوله، ل4 ماتشات تعادلات، دخل فيه 7 اهداف، دخل في مرماه 7 اهداف. يعني مفيش منظومه دفاعيه بالمره. طب المنظومه الهجوميه بقى، طب الراجل بقى بيهاجم فعشان كده دفاعه مستباح. لا، ما جابش غير 7 اهداف، مفهومش ولا كوره ملعوبه، ولا كوره، ولا جمله، ولا ضربه ركنيه استفدنا منها، ولا ضربه ثابته استفدنا منها، غير الضربه الركنيه اللي سجل منها تريزيجيه الهدف الاولاني في مرمى الراس الاخضر بس. ولو انت حتى يا اخ روي فيتوريا بتقرا او بتطلع او بتتفرج على اي كرة افريقية، هتعرف ان اللي يميز دفاع اي منتخب افريقي ان هم طوال القامة بيجيدوا العاب الهوا. تاني، طوال القامة وبيجيدوا العاب الهوا. فكرة المنتخب الهجومية اللي هو قايم عليها كلها ان هو يطلع الوينج او الباك ويرفع عرضية، يطلع الوينج او الباك ويرفع عرضيه، مفيش اختراق من نص الملعب، مفيش اي جمله وتبادل مراكز ما بين الوينجين، مفيش وينج مثلا بيقرب والتاني بيخش من وراه ولا يلف من تحته ولا راس الحربه يسقط ولا اي جمله ولا اي حاجه اتعملت تبين لك ان في شكل العجلاتي قاعد بره بيتفرج او حتى بيفكر ان هو يعمل شكل هجومي. يقول لك اصل فيتوريا عنده طابع هجومي. فين الطابع الهجومي اللي عمله فيتوريا لمنتخب مصر؟ اديني جمله واحده عملها روي فيتوريا في ال4 ماتشات. وعشان اثبت لك كده بص على ماتش النهارده قدام الكونغو، طبعا مع غياب امام عاشور اللي هو كان الرئه اللي كانت بتطلعك من نص الملعب وكان بيديك ثقل هجومي في ماتشين اللي لعبهم ورا بعض، سواء ماتش غانا او ماتش الراس الاخضر، وشفنا الاداء العظيم اللي اداه امام عاشور والاشاده اللي راحت لامام عاشور في الماتشين دول. طبعا غيابه هيأثر على منتخب مصر هجوميا، فكانت النتيجه ان انت تشوف حل بديل لغياب امام عاشور. طب راح هو عمل ايه بقى؟ هو لعب 4-3-3 وراح حاطط لك 3 في نص الملعب، مروان عطيه مركز 6 ما فيش نقاش عليه، وراح حاطط لك 2 محمد النني وحمدي فتحي، الاثنين بيقوموا بنفس الادوار والاثنين بيقوموا بنفس المهام، والاثنين ما بيقدروش ان هم يزيدوا في مركز 8 الا حمدي فتحي شويه اللي كان بيزيد عشان خاطر يلعب مساند شويه لاحمد فتوح وتريزيجيه، وساعات بيكمل كراس حربه تاني. لكن الاخ النني كان ياخد الكوره من محمد عبد المنعم يوديها لاحمد حجازي، ياخد الكوره من احمد حجازي يروح مرجعها لمحمد عبد المنعم، كأن هو ظبطته في الباصه دايما لورا، ما بيطلعش ولا يبص دايما لقدام، ولو ربنا كرمه وبص لقدام يلعبها لحمدي وحمدي يرجعها له. هو ده اللي كان بيعمله خط نص منتخب مصر في الشوط الاولاني قدام الكونغو. تحسن ادائنا الدفاعي شويه لان انت كنت بتدافع ب7 لعيبه، انت كنت بتدافع ب7 لعيبه، ما كانش فيه لعيبه بتهاجم غير ال3 اللي قدام، وما كانش بيروح لهم كور غير الكور الطويله
اللي كان بيقطعها بكل سهوله مدافعين منتخب الكونغو. والكره العرضيه اللي لعبتها وكانت مميزه جدا اللي طلعها حجازي، اللي لعبها مروان عطيه لعبها لحجازي، وحجازي طلعها بنطحها كده بدماغه فوق القايم. تخيل انت، ده الشوط الاولاني المميز والابرز، وابرز شوط لعبه منتخب مصر في البطوله، ده هو ابرز شوط. الوينجين بتوع المنتخب دي صبر كان مقفل عليهم كويس، سواء كان تريزيجيه او احمد سيد زيزو، الاثنين كان مقفول عليهم بشكل كويس. الباكين زياداتهم كانت قليله، ان كان فتوح زاد شويه ومحمد هاني زاد شويه، لكن الزيادات كانت قليله. فكانت النتيجه ان انت كنت دايما بتلعب عرضيات من بره منطقه الجزاء بكتير، فكان دفاع الكونغو بيصطادها بكل سهوله وبيطلعها بكل اريحيه. ورغم الاداء ده منتخب مصر كان شكله اتحسن عن الماتشات اللي فاتت، لكن برضه ما كانش عندك فكر هجومي تنفذه في الملعب. واللي حصل ان انت ساذج، ودي صبر جرك لمعركه بدنيه في الشوط الثاني. هو فضل مستنيك في نص ملعبه الشوط الاولاني، استنفذت انت كل المجهود البدني اللي عندك، نتيجه لان البيه عامل مسافات كبيره قوي ما بين الخطوط وبعضها، فاللعيبه كانت بتجهد بدنيا بشكل كبير قوي عشان خاطر تعوض فرق المساحات دي وتغطيها بشكل مميز. شفنا مروان عطيه كان بيغطي ورا فتوح ويقلب الناحيه الثانيه يغطي ورا محمد هاني. طبعا المجهود اللي بذل مع الرطوبه العاليه ودرجه الحراره العاليه خلت اللعيبه مع بدايه او مع نص الشوط الثاني شطبوا، ما كانش عندهم اي مخزون بدني يطلعوه. واللي كمل بقى على السذاجه عشان يوريك بقى ان سذاجه المدرب بتتنقل للعيبه. لو المدرب صاحي ومركز مش قاعد بلاص بره، كان هيبقى اللعيبه صاحيه ومركزه مش قاعده بلاليص. اوت بيتلعب جوه بس، شكرا. حجازي الكره بتتلعب بالعرض، الكره بتتشاط دانه خفيفه بطيئه في رجله في ايده، مش هيحاول حتى ولا يعمل تراي ان هو يشيلها. الكره خبطت فيه تعدي من ابو جبل تخش جوه 1-0. منتخب الكونغو جاب فيك هدف وهو ما شاطش على مرمى ابو جبل طوال الشوط الاولاني غير تسديده واحده في السماء. يا راجل ده لغايه الجون ما كانوش مرروا غير 72 تمريره قصاد ان انت مررت 221 تمريره. هو ده الفكر اللي كان بيلعب بيه فيتوريا، وربنا كرمنا الحمد لله بضربه جزاء في نهايه الشوط الاولاني عشان خاطر ربنا يستجيب لدعاء المصريين ويتعادل المنتخب 1-1. طيب انت الشوط الثاني بقى واضح قوي ان المدرب اللي قدامك بيجرك لمعركه بدنيه، فكان المفروض ان انت تجهز نفسك لده من بدري، تجهز تغييراتك من بدري، مش لغايه الدقيقه 80 ما عملتش ولا تغييره غير تغييره فتوح اللي نزل مصاب في اول الشوط ونزل مكانه محمد حمدي الكارثه. محمد حمدي لو في اتنين كده عيلين صغيرين معاهم الكوره وراحوا عليها يعدوا منه ويروحوا يجيبوا جون عادي، هو ما بيعملش اي حاجه، لا بيعرف يدافع ولا بيعرف يهاجم ولا بيعرف يشوط ولا بيعرف يرفع عرضيه ولا حتى بيباصي عدل. الراجل عرف نقطه ضعفك وراح ركز عليها، ركز على الجنب اليمين بتاعه اللي هو ناحيه الشمال بتاع منتخب مصر، او ركز على الاطراف بشكل عام. محمد هاني عمل اداء دفاعي رائع جدا من ناحيه ان هو يغطي على العرضيات اللي كانت بتتعمل، او حتى ان هو يغطي على احمد حجازي البلوه اللي رغم الطول الفرع بتاعه ده الكره العرضيه بتعدي منه عادي، واللي كان بيغطي وراه محمد هاني. محمد هاني عمل جيم كبير جدا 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 دفاعيا، لكن برضه محمد هاني نتيجه للمجهود اللي اتبذل رايح جاي رايح جاي كان بيروح عشان خاطر يرفع عرضيه يشلتها في السماء، ما بتروحش لحد خالص. ورغم كده برضه محمد هاني ادى ادواره الدفاعيه كويس. الناحيه الثانيه بقى البلوه محمد حمدي اللي هو شايفه البلاص اللي بره واقف على الخط ان هو متمرمط ومتشطف، كان المفروض يميل عليه لعيب من لعيبه نص الملعب او يكلف مروان عطيه ان هو يميل معاه. لا، فوجئنا بان هو مطلع مروان عطيه وسايب النني هو في مركز 6. طب ده النني بينهج وهو بيفكر، المفروض ان هو يحط في مركز 6 المسافه اللي انت عاملها دي كلها. طبعا كانت النتيجه ان محمد حمدي بيبقى لوحده، وكانت النتيجه ان هو يطرد في الشوط الاول الاضافي. بتلعب 10 قدام فريق مجهوده البدني اعلى منك، قدام فريق خلاك تستنزف كل قواك البدنيه، وابتدى بقى يضرب فيك فين يوجعك. مفيش ولا تسديده قويه على مرمى ابو جبل طوال المباراه، مفيش اي محاوله تقدر تقول ان هي خطيره على مرمى المنتخب،
لكن انت سبت الملعب خالص من بدايه الشوط الثاني او من نص الشوط الثاني للكونغو، وهم بقى هم بيعملوا اللي هم عايزين، يروحوا يمين يروحوا شمال يشوطوا ويعملوا كل اللي هم عايزين. دول لو عندهم شويه خبره وعندهم لعيبه بتخلص في منطقه الجزاء كان ممكن يسجلوا فيك جون في الشوط الثاني ويريحوا الليله ويريحوا الصيف من الشتاء. لا كنت رحت الوقت الاضافي ولا كنت رحت لضربات جزاء ولا وجع الدماغ ده. وزي ما بدينا الحلقه هننهيها، ان الله لا يصلح عمل المفسدين. اتحاد الكوره لازم يتحاسب على الكارثه اللي حصلت في كوت ديفوار. اتحاد الكوره هو اللي يتحمل المسؤوليه الاولى والاخيره للي عمله روي فيتوريا وسمعه مصر اللي اتهانت في كوت ديفوار. بقينا بنخاف من موزمبيق والراس الاخضر والكونغو. تخيل بعد ما كنا بنقارع كبار افريقيا نيجيريا والجزائر والمغرب والسنغال، بقينا بنخاف واحنا بنلاعب الكونغو وموزمبيق. الكارثه دي يتحملها اتحاد الكوره العار الفاسد اللي لازم يحاسب، ولازم لو عندهم دم يستقيلوا قبل ما يقيلوا فيتوريا. في اخبار بتقول ان اتحاد الكوره خلاص استقر على اقاله فيتوريا، لكن هم لازم يمشوا ويتحاسبوا قبل ما يحاسبوا فيتوريا. وبس دي كانت كل تحليلاتنا وتعليقاتنا عن الكارثه اللي حصلت لمنتخب مصر في كوت ديفوار. نتمنى ان شاء الله القادم يبقى افضل لمنتخب مصر، وان شاء الله باذن الله ما نشوفش روي فيتوريا يرجع مع اللعيبه تاني للقاهره ويقال اتحاد الكوره او يستقيل حفظا لماء الوجه عشان خاطر نبني بقى على نظافه ويرجع تاني منتخب مصر المنتخب القوي اللي كل القاره بتخاف منه. ما تنساش عزيزي المشاهد لو عجبتك الحلقه تدعمنا بشير ولايك للفيديو وكمان سبسكرايب للقناه، واستناني في حلقه جديده مع الباش لعيب، والسلام عليكم.